عسلامة ومرحبا بكم، إن شاء الله تكونوا بخير. الكلنا نعرفوا الحكمة اللي تقول المعدة بيت الداء والدواء، لكن تعرفوش زادة أنه فرحتنا وصحتنا والمحافظة على جمالنا ورشاقتنا يرجع الأمر فيه لمعدتنا. ال toxoplasmose واحدة من الطفيليات اللي تعيش في مصارن القطاطس. وقت تخرج في البراز، الفار باش ياكل البراز هذايا وباش تتعدى عند الفار. لكن ال toxoplasmose باش تكمل دورة الحياة متاعها لازمها ترجع لمصارن القطوسة، هيك علاش باش تأثر على كيمياء المخ عند الفار، وفي عوض يخاف ويهرب من القطوسة باش يمشي يقعد بحذاها، وهكاك القطوسة باش تاكله وباش يتعدى ال toxoplasmose في مصارنها. الملاريا اللي متسببة فيه واحدة من الطفيليات اللي اسمها بلاسموديوم، تصير العدوى فيها عن طريق قرص الوشواشة من عبد الآخر. وقت تدخل البلاسموديوم في مصارن الوشواشة باش تأثر على هرمون الشبع عندها وتخليها تحب تقرص أكثر عباد باش.